صلي على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. أخواتي الأعزاء، اليوم راح إن شاء الله نقدم لكم كيك تاع قهوة العشية، إن شاء الله تعجبكم. مكوناتها سهلين، تتكون من 2 بيضات، نص كأس سكر، ربع كاس زيت، zeste d'orange، ملح، كاس حليب، وحدة vanille، وحدة levure. في récipient نحطو 2 بيضات او ولاد الدجاج او عظمات او بيضات، voilà. نزيدو عليهم قرصة ملح و zeste d'orange. انا le zeste هذا كيفاه درتو، نربي حبة تشينة هاي ومن بعد نديرهم مربعات ونحطهم في الثلاجة. دركا نضرب البيض، دركا هاني حليت البيض شوية. دركا نحط نصف كاس سكر ونزيد نضربه حتى هو، ونستمر في الخلط حتى يبيض سيدتي. دركا هاو بياض الخليط. دركا نزيدو نحطو ربع كاس زيت، هذا بعد ما دخلنا الزيت. دركا نزيدو كاس حليب، voilà، ونضرب. ونصفيهم ونحطها في الخليط. كيلت كاس وشوي ونشوف، نخلط هكذا فقط هكذا. دركا نضرب ضربة خفيفة. مازال ناقص، درك نزيد نكمل الكمية. اختي الكريمة، اذا كان الكاس تاعك صغير ديري 2 كيسان ونصف، واذا كان الكاس تاعك كبير ديري 2 كيسان. دركا نزيدو الخميره، normalement نحطها مع la farine، ما بين la farine نسيتها دركا على fin حطيت الخميره، معليش. دركا اخواتي بعد ما دهنت ال moule ودرت ليه la farine، دركا نفرغ المحتوى كله، ونكون سخنت الفرن من قبل، كل وحده تعرف الفرن تاعك كيفاه، وهكذا نفرغه كله، ما نخليش فيه حتى نتشه. voilà، دركا نضربه خبطه ولا خبطتين، نخرج منه الهواء، وعلى الفرن مباشرة. للكريمة أخواتي، هام 2 مغارف سكر، مغرفة ونص مايزينا، 2 مغارف كاكاو، كاس حليب. دركا أختي الكريمة، الكريمة نحطو كاس حليب والسكر 3 مغارف، ومغرفة ونص مايزينا والكاكاو. نخلطو كلش بارد في بارد ثم فوق النار. دركا نخلطو كلش، هاو تخلط bien. دركا ندوه فوق النار ونخلط حتى يتعقد. هاو القوام تاعها كيفاه جا. ها دركا راح نزيد لها كعبه ياغورت وشوكولا، واللي يحب ما يزيدش ما يزيدش، انا زدتها كي نزيدها تجيني احسن. ونخلط، نحوهم فوق النار ونخلوها تبرد. هاني طفيت عليها، ومن بعد نزينوا بها la tarte. درك تشوفوها اختي الكريمة، هاي بعد ما طابت خرجناها وخليناها بردت. درك راح نقسموها على 2 ونديروا لها الكريمة اللي حضرناها مع بعضنا. هاي خواتاتي بعد ما قسمتها، هذي واش نقول لكم، مع قهوة العشية، ايه، مع لمة الأحباب. دركا نغلقوها بالأخرى، voilà هكذا. أختي الكريمة بعد ما طابت كملناها ودرنا لها الكريم ودرنا لها الكاوكاو، زيناها بالكاوكاو، تتشرب مع الحليب وحتى مع التاي تقدر تشربها لأنه فيها الكاوكاو. هاي نقص لكم كعبة تشوفوها من الداخل كيفاه جت. هاي اختي الكريمة كيفاه جت باهية مليحة. هاي قدامكم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتنال اعجابكم ان شاء الله، وما تنسوناش ال j'aime والاشتراك، والصلاة والسلام على اشرف خلق الله. سلام.